السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فلاحة كي دايرين؟ مزيان؟ صحة لاباس؟ في امان الله. قبل ما نبداو la vidéo غادي نوجه تحية للغالي ومحمد وكاع الاصدقاء ديال القناة. اذا هذا groupe جديد جبتو غادي ن installer ان شاء الله، ها هو باقي ما مركبش. في هذا la vidéo غادي ن installer ه ان شاء الله وغادي نوريكم كيفاش ن installer الموتور. ما تحتاجش électricien وما تحتاجش mécanicien، ساهل ت installer ه راسك. كذلك غادي ن partager معكم ال réglage ديالو كيفاش غن régler يو هذا الغاز. هادو les organes ديالو، المعدات هذاك ديال الغاز والمسائل، معنا les دوريتات، الكوليات، داك العالم. وكاينه مهمة وحده اخرى، معلومة واحدة اخرى مهمه. حنا دائما كن partager يو معكم الجديد وكل ما هو مفيد. بالنسبة لهاد la pompière اللي غنهبطو ان شاء الله، هذه نصيحة للاخوان بالنسبة للناس اللي غتهبط البومبا قديمة بحال هكا. يعني هذه كانت عندي خدامه، من بعد حيدتها عاد غنولي نهبطها. اذا ما فيها باس. هذه دابا شنو خصها؟ هذه غادي نجيبو ليمون غادي نحكو قبل ما نهبطوها، ما فيها الصدا. قبل ما نهبطو شي بومبا كانت في البير وطلعت ما فيها باس الا حكيناها بليمون. غنحكو هادشي هذا بليمون مزيان تيطير هاد الصدا. وغادي نجيبو الصباغه حمراء ديال الماء وغادي نصبغو الكويتسات ديالنا مزيان كاملين من الاحت حتى للزيت، ياك غادي تصبغو مزيان على حساب داك الصدا هذاك. وغادي نديرو بونونات جدادين، ما نردوهاش بالبونونات ديالها، غادي نديرو بونونات جدادين وغادي نتكلو على الله. اذا هذه هي المهمة ديال هذا الفيديو اللي بغيت ن partager معكم، هو هاد l'entretien ديال البومبا مهم. غتجيب البومبا ديالك تحكها مزيان بليمون، يعني غيطير داك الصدا، وغادي تصبغها بالصباغه حمراء ديال الماء اللي كطاكي شوية الماء باش القويتات ديالنا يكونوا مزيانين، غيبقاو لنا مزيانين في الماء. وكما العادة بولونات جدادين ديال الهند، خاصة الناس اللي عندهم الملوحيه في الماء راه دغيا كيتصداو هاد القوات بزاف بواحد المدة اللي هي قصيرة بزاف كيتصداو. وإلا تصداو مع المدة راه غادي تهرسو، وإلا تهرسو راه غادي تبقى لك البومبا لتحت، غادي تضطر عاوتاني تولي في مسائل وحدين اخرى وحدين اخرين، غتولي خصك تجيب الصوندا وتجبدها، يعني غيوليو فيها بزاف ديال المسائل. اذا الوقاية خير من العلاج. غادي نحكوا الكويتات ديالنا وغادي نصبغوهم، نجيبو بونات جدادين وغنتكلوا على الله. اذا هذا هو ال plan. من بعد ما ن monter يو هادشي كله ان شاء الله غادي ن partager معكم.